صالو لي زامي، جيسبر كو زالبيا معكم هاد زنيتي. مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتي اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك حتى القناه ديال عماد زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم اي لي كومونتير الزوينين اللي تيموتيفيوني تخليوني ديما تنبحث ونقلب لكم على المزيد ان شاء الله باش هكا تستافدوا في لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز باذن الله. بزاف ديال الناس عندهم اخطاء شائكه وما تعرفوش كيفاش يتعلموا كلمات جداد. ما تعرفوش تيمشيو تيشد شي ديكسيونير ولا تيمشي تيقلب في جوجل تيدير كلمات اكثر استعمالا وتيبغي يحفظهم. هذيك ماشي ميثودولوجي اللي هي افيكاس، ماشي طريقه اللي هي صحيحه. الوغ اليوم ان شاء الله واحد لا ميثودولوجي ان شاء الله اللي سامبل وافيكاس غادي نعلمك كيفاش دير تعلم كلمات جداد وكيفاش دير تحفظهم وما يبقاوش يخرجوا لك من دماغك ان شاء الله باذن الله. ما عليك غير تكونسونطرا، جبد كيف قلت لك دفتر اللي تقيد فيه الدروس ولا اجندا ولا شي حاجه تقيد فيها الدروس وتكونسونطرا معايا في الدرس ديال اليوم وان شاء الله غادي تخرج مستفد باذن الله. غادي نبداو على بركتي باش ما نطولش عليكم. الفكره هي بسيطه جدا، كيفاش ندير نحفظ كلمات بسيطه. غادي نتبازاو ان شاء الله. كيفاش غادي نتبازاو عليها؟ غادي نتبازاو بواحد لا ميثود اللي هي زوينه. غادي ناخذوا كلمه وغادي نخرجوا الكلمات التي تدل على تلك الكلمه، الكلمات اللي تندرجوا ضمن السياق ديال ديك الكلمه. تنقولوا في الحقل الدلالي، في الشون ليكسيكال ديالها. مثلا نعطيكم باش تفهموا يعني اش ندوي اكزاكتومون. شوفوا معايا، مثلا ناخذوا كلمه، مثلا فاش ناخذوا شي كلمه، مثلا ناخذوا مثلا ميزون. شنو هي ميزون هو منزل. متفقين كلشي تعرف ميزون هو منزل. دابا هاد ميزون هذا انا فاش غادي نبغي نحفظ الكلمات ناخذ من الاحسن حقول دلاليه. ناخذ مثلا البيت غادي نشوف الكلمات اللي تيكونوا في البيت، غادي نشوف الكلمات اللي عندهم علاقه بالبيت، غادي نحفظهم، غادي يجيوني ساهل في الحفاظه ديالهم. باغ الا خديت غير كلمات عاديه، خديت كلمه هنا كلمه ما تيميموريزاش عندي في السيرفو ديالي. هذيك الطريقه عشوائيه. فهمتوا؟ تعلموا هاد لا ميثود تجيكم زوينه. مثلا ميزون شنو فيها؟ نقدروا نلقاو شومبر، واش كاينه ولا ما كايناش؟ شومبر شنو هي؟ غرفه. نقدروا نلقاو كويزين، نقدروا نلقاو طواليت. متفقين ولا ما متفقينش؟ لحد الان باين. عاوتاني شنو نقدروا نلقاو صالون هو غرفه كبيره هكا، ما نعرفش واش اسمه باللغه العربيه. شنو نقدروا نلقاو عاوتاني؟ نقدروا نلقاو اسكاليي اللي هما دروج. شنو نقدروا نلقاو اوسي؟ نزيدو هنايا، نقدروا نلقاو كاين شومبر كيف قلت لكم، كاين كويزين، طواليت، صالون، اسكاليي. كاين اخر نقدروا نلقاو شنو تيكون عاوتاني تيكون عندنا في الدار. مثلا شنو تيكون عندنا؟ الديكور. متفقين ولا ما متفقينش؟ نقدروا نلقاو ديكور. مثلا نقولوا بحال هكا حنا نزيدوا طابل. هذاك الديكور نهضروا عليه. كاين طابل، كاين اوسي مثلا كاين شاز. طابل هي طاوله، شاز هي كرسي. كاين عاوتاني شنو كاين من غير هادو؟ كاين مثلا كاين لامب هو مصباح. كاين اوسي مثلا ما عرفتش واش تيبان لكم ولا ما تيبان لكم. شوفوا واش تيبان لكم هذا الفوقاني فوالا تيبان. تتمنى ان كلشي يكون واضح. كاين مثلا لامب، كاين باغ اكزومبل كاين ميغ هو الحيطان. كاين اوسي شنو كاين بلافون هو السقف. كاين الارض سميتو سول. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هذه غير فكره، حنا ماشي الهدف ديالنا نجبدوا هذا الشيء هذا بزاف. حنا الفكره ديالنا غير اللي بغيت نوصل لكم هي الفكره كيفاش دير تخدم. تنجي انا ما نطولش باش ما نتلفكم ولا ما نطولش. وما كاينين بزاف ديال الحوايج نقدروا نجبدوهم. كاين لي زيتاجير، كاينين بزاف. حنا ما نطولوش، حنا تنمشيو بشويه حتى يلاه تتعلم. فهمتي؟ يعني هنا تنجيو نحسبوا 2 4 6 8 10 12 من ميزون. كاينين 12 كلمه. عاوتاني غادي ناخذوا وكلهم اللي لاحظتوا عندهم نفس السياق ديال الميزون. نقدروا راه كاين بزاف نقدروا نزيدوا، بغيتش نزيدهم. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ كاين الاواني، كاين بزاف الحوايج ما بغيتش ندخل انا في لي ديتاي. هضرت بصفه عامه. يعني تناخذوا كلمه تنجبدوا الكلمات اللي تتندرج في الحقل الدلالي ديك الكلمه، تنحفظوهم دغيا. دابا هاد الكلمات هادو 12 دغيا غادي تحفظهم. نعطيك 3 ديال الدقائق غادي يدخلوا لك عقلك، ما يبقاوش يخرجوا كاع. غادي تحفظهم، تقول هادي غادي يدخلوا لك الدماغ. علاش؟ حفظتهم كلهم في مجال واحد، ماشي حفظتي وحده في الشرق وحده في الغرب وحده ما غاديش تحفظهم. عقلوا مزيان. نعطيكم مثال، غادي نديروا اكزومبل اخر.
غادي بصح هادشي نتوما توقفوا لا فيديو حاولوا تقيدوا. المهم البرانسيب انا عندي ولا ليسونسيال بوغ موا في هاد لا فيديو هذا هو تفهموا لا ميثودولوجي اللي تنخدم بها. مثلا غادي ناخذوا نكتب دابا بالاسود باش يبان لكم مزيان. مثلا ناخذوا شي حاجه، مثلا ناخذوا باغ اكزومبل ناخذوا تيليفزيون، ناخذوا لا تيليفزيون، ناخذوا كومونيكاسيون، هاي كومونيكاسيون الدراري هو التواصل. التواصل تقدر يكون فيزوال ولا كاين فيزوال ولا كاين اوديو سمعي، فيزوال بصري. يعني هادشي اللي تنقولوا الاوديو فيزوال هو السمع البصري. يعني يقدر يكون اوديو يقدر يكون فيزوال. لا كومونيكاسيون ياك لا كومونيكاسيون بين من تتكون الدراري. لا كومونيكاسيون كاينه كومونيكاسيون اورال اي كومونيكاسيون فوالا، كاينه كومونيكاسيون اورال اي كومونيكاسيون ايكري. كاينه اورال شفوي، ايكري كتابي. ابخي شنو عندنا مثلا في لا كومونيكاسيون؟ كاينه كومونيكاسيون جيستيال اي كومونيكاسيون نون جيستيال، فهمتي؟ كومونيكاسيون جيستيال من الحركات، ولكن بلا ما ندخلوا في هاد لي ديتاي. مثلا لا كومونيكاسيون شنو عندنا؟ كومونيكاسيون شنو هما الادوات الوسائل اللي تنستعملوا في لا كومونيكاسيون؟ كاين باغ اكزومبل لا تيليفزيون، مثلا في فيزيوال كاين تيليفزيون. وفي هدف اوديو شنو كاين راديو. شفتوها؟ كاين تيلي وكاين راديو. على جينا لهنا شنو كاين مثلا في هذا عاوتاني شنو نقدروا نزيدوا؟ الراديو ولا لا تيلي فين تلقاوهم نورمالهم؟ فين نقدروا نلقاوهم؟ كاين هادو شنو اللي حاكمهم؟ هما لي ساتيليت، هما الاقمار الثنائيه، وكلهم داخلين في لا تكنولوجي. لا تكنولوجي ياك. ابخي شنو عندنا عاوتاني في لا كومونيكاسيون؟ شنو نقدروا نزيدوا في لا كومونيكاسيون؟ لا كومونيكاسيون بين من تتكون بين لي بيرسون بحال من ها هو. دابا نمشيو دابا اللي بغيت نوريكم هو من واحد عاوتاني نقدروا نطلقوا بيرسون بحال من كاين فام وكاين اوم، كاين المرأة والرجل. المهم سمحوا لي على الخط، المهم تنتمنى الفكره تكون بانت لكم. فام اي اوم. عاوتاني فام مثلا فام نقدروا نقولوا في، كاين ولا ما كايناش؟ فام نقدروا نقولوا نقولوا في، نقدروا نقولوا فام فويي، نقدروا نقولوا عاوتاني اوم، نقدروا نقولوا بزاف اوم دافير. واش فهمتوا؟ كاينين بزاف. انا غير تنبغي نبين لكم غير البساطه، تنبغي نبين لكم. حنا ما نزيدوش نطولوا باش ما تجيناش كبيره. عاوتاني ها 2 4 6 8 10 11. عاوتاني 11 نقدروا نحفظوهم تو سامبلومون بواحد لا ميثود اللي هي ساهله، ماشي شي حاجه صعيبه. تنتمنى ان هادشي يكون تيبان لكم مزيان، واضح طافي. يعني ما كايناش حاجه اللي صعيبه، لا يعطيكم الستر، ما كايناش حاجه اللي صعيبه. تمشيو عاوتاني للكلاس. شنو تيكون فيه؟ مثلا عاوتاني كلاس اللي هو القسم. كلاس اللي هو القسم شنو تيكون فيه؟ تيكون فيه طابلو، تكون فيه شاز. شنو تيكون عاوتاني فيه؟ تيكون فيه إليف. مثلا عندنا إليف، كاين بروف، كاين باغ اكزومبل فونيتر. هذا غير دي زيكزومبل. مثلا كلاس فين تيكون في ايكول، كاين كور، كاين ديريكسيون. المهم هذا ماشي الهدف ديالي انا نعطيكم هاد الكلمات. انا تنبغي نوصل لكم غير الميساج، بغي نوصل لكم غير الفكره كيفاش دير. يعني انت الا بغيتي تقلب على كلمات حفظهم يكونوا تيندرجوا في واحد السياق دلالي معين، فهمتي؟ مثلا تحفظ الكلمات اللي عندهم علاقه اللي في المدرسه، الكلمات اللي عندهم علاقه في البيت، الكلمات اللي عندهم علاقه في الخدمه، الكلمات اللي عندهم علاقه في الدومين ايكونوميك، الكلمات اللي عندهم علاقه في الدومين سيانتيفيك. ماشي تبدا من هنا لهنا تولي غير تتخربق، فهمتيني؟ تتعلم كلمه عندها علاقه في السيونس ديال في الدومين انفورماتيك، وحده في السيونس مثلا ديال في البيولوجي، وحده عاوتاني في الجيولوجي، وحده ما غادي تستافد حتى شي حاجه. خصك نورمالمون تحدد كل سياق تيتسمى شون ليكسيكال ولا لي شون ليكسيكو. انت في جوجل فاش تبغي قلب بلي شون ليكسيكو اللي يناسبوك. مثلا كتب ميزون، كتب لي تيرم او لي زيكسبرسيون، مثلا لي زيكسبرسيون كي اون ريلاسيون افيك لا ميزون، لي زيكسبرسيون كي اون ريلاسيون افيك مثلا ليكول، لي زيكسبرسيون كي اون ريلاسيون افيك الدومين ايكونوميك. المهم هكا تتعلم، هكا تتحفظ الكلمات باش تزيد لقدام. سينو ما غادي تولي تترون في دماغك، ما غاديش تميموريزي عندك هاد لي زيكسبرسيون في عقلك. هاد كانت هذه الطريقه. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. كان معكم محمد زينتي، الى اللقاء بكم في فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.